النهارده انا عايزه اتكلم عن الراجل اللي عينه زايغه. الراجل عينه زايغه بس كده، يعني مش هنقول الراجل اصله يا عيني مراته عامله فيه مش عارف ايه، ولا مراته مش عامله له ايه، ولا لا، اللي مراته كده يتكلم معاها مره واثنين وثلاثه ويصلح علاقته بيها، ولو ما اتصلحتش يروح لها يقول لها طيب انا مش قادره اعيش العيشه دي، زي ما هي من حقها تروح تقول لجوزها انا مش قادره اعيش العيشه دي وعايزه انفصل. هو كمان من حقه يقول لها كده، ويقول لها والله انا لقيت حد تاني ممكن او هدور على حد تاني ممكن يعيش معايا العيشه اللي انا اتمناها او اللي انا عايزها. لكن ما يخونش وما يروحش يعرف واحده على مراته على اعتبار ان هو اصل انا ناقصني حاجات كتير، اصل انتي مش عامله لي كده. انا النهارده علشان اقول الكلام ده يا جماعه بلح مفيش واحده تفقد ثقتها في نفسها عشان جوزها قال لها كده. انتي مش في مقارنه مع حد، والله اتكلموا، كل واحد يقول اللي ناقصه ايه في الحياه دي وعايز ايه وعايز يوصل لان هو يبقى سعيد ازاي مع الطرف الاخر، لان دي المفروض انها رغبه الاتنين الطرفين لازم يسعوا لحاجه زي دي. تمام. لكن اللي تقعد تقول ايه، طب انا هتصفر شعري عشان هي شعرها اصفر، طب انا هتخن عشان هي تخينه، طب انا هخس عشان هي خاسه، طب انا مش، لا فيش كلام ده، مفيش الكلام ده. انتي مش في مقارنه مع حد، عشان هو لو دخل في السكه دي او لو هو بطبيعته عينه زايغه يبقى مره هياخدها رفيعه، مره هياخدها مليانه، مره هياخدها طويله، طب هتطولي ازاي انت بقى؟ طب هتقصري ازاي لو انت طويله؟ طب هتعملي ايه يعني؟ فاهمين؟ فبلح مفيش واحده تفقد الثقه في نفسها علشان جوزها بيقول لها انا ناقصني حاجه ابدا.